بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم الزوف اللون، مرحبا بكم في وصفات إيمان من بيتي جنتي. كما راكم تلاحظوا البنات، اليوم ما عملت لكمش الصورة تاع الحلوة تاع نهار اليوم، حبيت نخليها لكم مفاجأة. تبعوني وقعدوا معايا للأخير وتلاحظوا الحلوة تاع اليوم. الحلوة تاع اليوم هي ليزا موندين، حلوة بزاف بنينة عريقة وتواتي مع العيد بالبزاف، وحتى مع سهرات رمضان. في سهرات رمضان وش عندي في المقادير؟ هنا عندي 250 غرام تاع لا مارغرين، حبة بيض، كاس سكر جلاز، لافاني، حوالي 6 ملاعق زيت، وقرصة تاع خميرة حلوة، وأكيد اللم بالفارينة. فوالا البنات، وش ندير؟ نجيب الزبدة تاعي، حبة بيض، بسم الله، بلا ما ننسى الزيت، ملعقة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، والسادسة، الملعقة السادسة. هذاك الزائد اللي كان يطيح لي كامل تحسب 6 ملاعق. فوالا البنات، بلا ما ننسى القرصة تاع الملح. نجيب باتور نخلط هاد المكونات. هنا ماشي ضروري الباتور، واش عندك؟ تحبي تخدمي بيدك، ملعقة خشبية، واش تحبي. في الاخير نضيف الكاس تاع السكر ونخلط مليح الخليط ديالي حتى نتحصل على هذا القوام الكريمي. فوالا البنات، هاو ديك القوام الكريمي اللي نبحث عليه. نضيف لافاني، هنا ايضا تحبي لا بودر ولا ليكيد. نخلط، شوفوا القوام تاع الخليط تاعي كيفاش ولالي. بسم الله ماما، بسم الله. من بعد نجيب الصفايه ديالي ولا الغربال، نصفي لا فارين مع القرصه تاع لا ليفور، ونلم العجين تاعي غير بالعقل. حبيت نعطيكم هنا ملاحظه صغيره فقط البنات. كي تبداو تلموا العجين تاعكم في الاخير تشوفوه ناشف بزاف، يعني نشفتوه بلا فارين، ما تخافوهاش، زيدوا لها او ضيفوا لها الزبده، راح تعاود تطرى لكم العجينه تاعكم. شوفوا البنات، لاحظوني مانيش عارفه واش بيا، بديت نصفي او نغربل في لافارين، ومن بعد كملت بلا غربال. سبحان الله، معليش، هنا ماشي لازم، من الاحسن تغرب ليها على جل الهواء، هذا ما كان سي باغراف. نكمل بهذه الطريقه حتى نكمل نلم كامل العجينه ونتحصل على عجينه طريه. فوالا، هاي ليك النتيجه ديالي، هاي ليك العجين ديالي. شوفوا كيفاش طري، وشوفوا الطراوه تاعو راني نبحث عليه. نخليه دو كوتي. شوفوا الكميه تاع لا فارين شحال، كميه صغيره فقط. نلم العجين تاعي ونخليه دو كوتي يريح لي كيما شفتو. غلفتو بابي فيلم، بسم الله. من بعد نروح مباشرة نبدا نحضر لا كريم ديالي، كريمه موندين، كريمه تاعي. بسم الله، بسم الله ماما، بسم الله. هنايا نجيب الريسيبيون ديالي، عندي لو زيت دو سيترون اللي كنت حضرته معكم في مركز الليمون اللي عملته في البدايه كامل، في بداياتي معكم. نضيف 125 غرام تاع الزبده، وكاس تاع سكر كلاس ناقص ان دوا ما يعادل 100 غرام، وزوج حبات بيض. هنا البيض نخلط ونشوف اسكو يكفوني هاد الزوج. هذا هو القول نبحث عليه ولا مخصوص نزيد له، دوك نشوفه في الاخير. وعندي 130 غرام مكسرات، تحبي كاوكاو ولا اللوز، و100 غرام تاع لا فارين، كاس ناقص ان دوا، وزوج ملاعق تاع الزيت للطراوه. ونخلط المكونات تاعي، 100 غرام تاع لا فارين مع 100 غرام سكر كلاص، يعني كاس ناقص ان دوا،
و130 غرام مكسرات توالوز ولا كاوكاو، ما يعادل كاس معمر. هنا الكيسان تاعي ماشي معمرين لانه الكاس تاعي يرفد اكثر من 130، كبير شويه، سي بور سا. اخلط كامل المكونات تاعي بهذه الطريقه حتى نتحصل على قوام كريمي. في الاخير نضيف لافارين، بلا ما ننسى القرصه تاع لا ليفور ولا فاني اللي كنت نسيتهم انايا هنايا في البدايه، ضفتهم في الاخير. هذاري ما تنساوهمش. لا ليفور راهي ضروريه، قرصه فقط. شوفوا القوام هنا جاني ثقيل، ماشي دا هو القوام اللي نبحث عليه. الوغ ضفت له الحبه تاع البيض، نخلط مليح حتى يولي لي كريمي كما قلت لكم، وهاوليك القوام اللي نبحث عليه. فوالا، لاحظوا البنات، كريمي ونتعامل معاه كيما نحب. نغطيها بيان وندخلها للثلاجه تريح لي لو طون اللي نكمل كامل نعمل ولا نعمر ليمول تاعي بالعجينه. خديت انا هاد النوعيه تاع ليمول، والنوعيه الاخرى تاع سوبر راش اللي كنت عملتها ديجا معكم وشفتوا الطريقه كيفاش، وعملتها ايضا في لي تارتولات، في لي ميني تارتولات شوكولا. وانتي ما كيش متقيده بهاد ليمول، المول اللي متوفر عندك واللي تحبيه واللي يساعدك، كبير صغير هذاك هو المهم، نجاح الوصفه. نحكم هنايا نبول تاع العجين نفتحو بهذه الطريقه، ونحكم هاد الراكليطه نرفد العجينه تاعي غير بالعقل بهذا الشكل. فوالا، علاش عملت هكا البنات؟ باش نيفيتي ما نخدمش بالفارينه، ما نحش العجين تاعي بالفارينه، وباش ما نشفش ايضا العجين، باسكو قد ما ديري الفارينه قد ما حتنشفي العجين. الوغ نفضل نحل غير بالعقل بحليول صغيور، ونرفد بهذيك الراكليطه. والزائد شوفوا كيفاش نحيتو بالمول الاخر، عمليه سهله على طريقه لي باتيسي الكبار ولا الحلواجيين الكبار. ونكمل نتحف الحبه ونسقمها غير بالعقل بهذه الطريقه. عمليه سهله وبسيطه، وهاوليك النتيجه. نزيد نحكم نوع حبول واحده اخرى، نزيد نحلها بحليول بنفس الطريقه، ونرفدها بديك الراكليطه ونعملها في لومول. فوالا البنات، ونحي كامل هذاك الزائد. نتحفها كامل نسقمها بهذه الطريقه. وايضا نزيد نعمل في هذاك اللومول الصغير اللي كنت عملته ايضا معكم عده مرات كما كنت قلت لكم. نعمل اون بول هنايا ندخلها في اللومول كما راكم تلاحظوا بهذه الطريقه. هنا ما نحتاج اني نحل بالحليول ولا حاجه، لا غير بيدي نعملها. فوالا، وهاي ديك الحبه ديالي. نكمل كامل الحبات تاعي حبيباتي ونولو. فوالا البنات، بعد ما كملتهم كامل جبت لا كريم تاعي من الفريجيدار، ونجي نضيف لها هنا القرصه تاع الخميره الكيميائيه ولا فاني اللي كنت نسيتهم. انا عملت لوزاس دو سيترون، ماشي ضروري لا فاني، انا نحبها فقط وندخلها. واللي ما عندكمش لوزاس دو سيترون ماشي ضروري البنات باش يكون على بالكم، بلا فاني معليش، لا فاني فقط ماشي ضروري، انا متوفر عندي سي بور سا. هذاك لوزاس دو سيترون تاعي كامل خبيته هكا الوقت الحاجه، خاصه كي يكونوا عندي لي كوموند الكبار تاع مقروط اللوز ولا كيما على بالنا تاع مخبز، هادو كامل يحبوا لوزاس دو سيترون. نحتاجو حنا الحلواجيات. نحكم فرشيطه نتقب كامل هادوك ليمول تاعي، ونجيب لا كريم. جبت هاد النوعيه تاع السكي اللي خدمت بها معكم شحال من خطره. نعملها بهاد الطريقه، ندخل ولا نرفد لا كريم تاعي ندخلها كامل في ليمول ونتحف نسكم الحبه كيما راكم تلاحظوا البنات. الليمول تاعي ما نعمرهمش بلان ابدا، خطا. عمرك ما تعمري البول تاعك بهاد لا كريم، سواء كانت لوز سواء كانت كاوكاو سواء كانت نواه كوكو، عمرك ما تعمريها حتى للفم هكا بلان، باسكو راح تفيض لك في الكوشه ودير لك كارثه. توجور في الوسط خليها هابطه. علاش؟ لانه في الكوشه حتتنفخ لك، راح يزيد الحجم ديالها.
الوغ ما كيش محتاجه تعمريها. تبعيني تشوفي الطريقه بعينك، سواء في هذوك الليمون الكبار ولا في هاد الصغار هذوما. شوفي كيفاش راني نخلي الفراغ في الوسط، سواء الكبيره سواء الصغيره. نكملهم كامل على نفس الطريقه البنات، وما نعمرهمش حتى للفوق. في الوسط توجور نخليها هابطه في فيد، فوالا بهذا الشكل هذايا. كملهم كامل. فوالا البنات، شوفوا الكميه تاع الكريمه جاتني سوا مع ليمون تاعي. هذاك هو القوام اللي نبحث عليه، او عفوا هني تعبانه. هذاك هو لا كونتيتي نبحث عليها سوا جاتني. سوا ليمون كانوا كبار ولا صغار. واش نجيب هنايا؟ مكسر إفيلي، كيما تحبي، لوز ولا كاوكاو كيما كنت قلت في الكريمه. هنا ما كاين تقيده بحتى مكسر. نعمل بهذه الطريقه، نحكم المول تاعي نغطسو في هذاك المكسر هذاك، والزائد ننفضو اوتوماتيكمون يطيح هذاك الزائد وحده. شوفوا النتيجه. فوالا البنات، شوفوا هايليك، وعمليه سهله ورابيد. نكملها كامل على هذه الطريقه، ونكون هنايا شعلت الفور تاعي على 200 درجه لتوني نكملهم كامل. الفور تاعي يكون سخون، ندخلهم يطيبوا حتى يتنفخوا لي ولا يضاعف الحجم تاعهم في الكوشه. دوك تشوفوا في الاخير نشعل لهم من الفوق، نحمرهم ونجبدهم ونكملوا المرحله الاخيره. فوالا البنات، هنايا مباشره نروح ندخلهم للكوشه. كنت عملتهم في البلاتو. هنا غلطت البنات، كنت نخدم في خبز، نوجد في الخبز تاع الزيتون حتى اوكي تاع لا كاميرا بلا ما فقت. جو ميكسكوز باسكو كنت حنصورو. بعد ما طابوا لي لي زاموندي ديالي، هاي ديك النتيجه. بعد ما حمروا لي، هيك عندي شربات كيما راكم تلاحظوا. اني عملتها ديجا معكم في القلب اللوز في عده وصفات. نغطس الحبات تاعي في الشربات غير قليل هكايا، خفيف الظريف كيما نقولوا حنايا. فوالا البنات، هاي ليك، وتشرب لي بكل سهولة. ومن الجهة حكمت سكين تقبتهم هكا زعما باش يتشربوا لي، تسهل العملية. ومن جهة عندي ديك الدمعة هيكا اللي عملت فيها لاجولي، حللتها ونضيفها كامل فوقهم من بعد ما نشربهم كامل بالشربات. بهذيك الطريقة لا كنت لاحظوا فيها. ان شاء الله تكون العملية واضحة وسهلة. من بعد البنات نجيب لاجولي ديالي كما قلت لكم بالبانسو، نجوز كامل عليهم بهذه الطريقة باش تعطيني داك البريق هذاك اللمعان، لا بريونس هذيك اللي نحوس عليها نلقاها. فوالا البنات، هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وتجربوها. فوالا البنات، تزيين خفيف. شوفوا داك لاجولي كيفاش عطاتني لا بريونس شابه. عملت لهم الفوق سوريز. هنا تزيين اختياري، كل واحد كيفاش يفضل، كل واحد كيفاش يحب. ان شاء الله لا فيديو تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم ورضاكم. نتمنى منكم تجربوها وتراسلوني على صفحتي في الفيسبوك، الاسم تاعها كما اسم القناه. وش نقول لكم في الختام؟ انتظروني في وصفات اخرى عيديه ايضا. اترككم في رعايه الله وحفظه، في امان الله، ومع السلامه.